السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غنكملوا فيه ان شاء الله لا بريباراسيون ديالنا بالنسبه للكونكور. دونك وصلنا للكيسيون رقم 21 وكيقول لي ساكيول دو لاباراي دو غولجي سون لو ليو دو رياكسيون دو لا سولفاتاسيون ديال لي بروتيين، يعني كنشدوا واحد البروتين وكنديروا فيه واحد الذره ولا واحد الجزيئه ديال السولفات. لو شوا الثاني كيقول لا برودكسيون ديال لي بروتيوغليكان. هاد لي بروتيوغليكان هما واحد البروتينات لاصقين مع واحد الجزيئه ديال السكر. واخا الماتوراسيون ديال لي ريبوزوم، يعني كيكبروا لينا لي ريبوزوم. اولا لو شوا دي لا ترانسفورماسيون ديال لي برو انزيم اون انزيم، يعني كنحولوا من البرو انزيم لونزيم. اولا لا ترانسفورماسيون ديال لي برو هرمون اون هرمون، يعني كيكون عندنا غير لي برو هرمون، يعني داك لي هرمون الاولين اللي كاع ما اكتيف، اللي ما عندهم حتى شي دور الهرمونات العاديين. دونك كلشيو لي ريبونس جوست، ومن بعد نشوفوا حنا ان شاء الله كاع لي ريبونس اللي صحاح. سؤال 22 كيقول الديكتيوزوم. هاد لو ديكتيوزوم هو واحد لونسوم ديال هاد لي ساكيول اللي هضرنا عليهم دابا زائد لي فيزيكول كيف ما كتشوفوا هنا في الصوره دين سيلول. دونك الديكتيوزوم ديال واحد لا سيلول pouvant communiquer entre eux en leur phase trans de rôle de réticulum endoplasmique granuleux. هذيك REG هي l'abréviation، يعني هي المختصر ديال réticulum endoplasmique granuleux. Pouvant être dispersés dans le cytoplasme on des bords dilatés، يعني عندها واحد الجوانب اللي طويله او لا ممدده. posite du tube périphérique. كوشيو لي ريبونس اللي بانوا لكم جوست، وحنا في الاخر ان شاء الله غنشوفوهم كاملين وتعطيو النقطه على زعما تعطيو النقطه لراسكم. دونك هنا الريتيكولوم اندوبلازميك ليز اي فورمي دو كافيتي ابلاتي، يعني عنده واحد لا كافيتي ابلاتي. شنو هي ابلاتي؟ هي مسطحه. شنو هي مسطحه؟ هي مبعصه، شي حاجه مبعصه، يعني شي حاجه اللي ممركين عليها من الفوق. اون كونتينيتي افيك الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو. هي لو سياج ديال لا سانتيز ديال لي ليبيد، اولا هي لو سياج ديال لي ديغراداسيون ديال لي زاسيد كا، اولا هي لوريجين ديال لي زوزون. دونك دي كيسيون فريمون لي ساهلين، وانا مأكد ان شاء الله انكم غتجيبوا الكونكور، حيت درت واحد المجهود اللي زوين تبارك الله، فانا مأكد انكم غتجيبوا هذا الكونكور ان شاء الله. دونك وصلنا للسؤال 24. والسؤال 24 كيقول ريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو. Donc l'abréviation ديالها هي شنو هي؟ REG. صافي. Donc réticulum endoplasmique granuleux est en communication avec l'enveloppe nucléaire par des ponts. اولا هو لو سياج ديال اللي كتنطلق منه هذوك لي رياكسيون ديال الجليكوزيلاسيون، اولا هو لو سياج ديال لا سانتيز ديال البروتيين، اولا هو لوريجين ديال لاباري دو غولجي، ولا هو اون رابور ديريكت افيك لا ممبران بلازميك. دونك اختاروا دائما لي شوا اللي بانوا لكم صحاح وحاولوا انكم تجاوبوا عليهم. دونك هنا وصلنا للسؤال 25 وكيقول parmi les filaments intermédiaires ديال السيتوسكليت ديال لا سيلول ولا ديال لو نوايو شنو كنلقاو؟ واش كنلقاو لي لامينين، او كنلقاو الديسمين، اولا كنلقاو التوبولين، اولا الكيراتين، اولا لي فيتامين؟ دونك اختاروا لي بون ريبونس. السؤال 26 وكيقول au cours de l'étape de transcription ديال لا بيوسينتيز ديال لي بروتيين، يعني الترجمه في الوقيته اللي كنديروا فيها الترجمه ديال لي بروتيين، شنو كيوقع السينتيز ديال الار ان ام ابارتيغ ديال واحد لو جين، اولا كيوقع لانترفونسيون ديال لا دي ان بوليميراز، اولا لو شوا سي كيقول لا بروتيكسيون ديال ليكستريميتي ديال ترانسكريت 1. دونك كيوقع ليكستريميتي هما دوك الجوانب ولا هذوك النهايات اولا دوك الاطراف. ليكسيزيون ديال ليبيساج ديال لارينين ديال الار ان عفوا، اولا كيوقع الماتوراسيون دو لارين الار ان بوليميراز. دونك كيف العاده اختاروا لي بون ريبونس، ما تشوفوش لي ريبونس لتحت. au cours de l'étape de traduction de la biosynthèse des protéines il y a le choix الاول كيقول la formation de complexe initiation, la fixation d'une nouvelle acide amino dans le log P de ribosome، ou là كتوقع واحد الكاتاليز ديال لي ليزون بيبتيديك en présence de GTP بحال ATP تعطينا الطاقه. ولا كيوقع سيباراسيون ديال لي سوزونيتي ديال الريبوزوميك en présence de codon initiateur. دونك هاد لي سوزونيتي هما
هذيك الروابط اللي فحال تنقدروا مثلا بحالاش مثلا بحال الروابط الهيدروجينيه. هاد الروابط الهيدروجينيه كنسميوهم حتى هما لي سوزينيتي، دونك هما اللي كيربطوا لي ما بين حاجه وحاجه. مثلا بحال الكربون ما يمكنش انه يكون بوحدو، ضروري خصو يدير واحد 4 روابط مع الهيدروجين، دونك كيتسمى انه كيدير 4 سوزينيتي مع الهيدروجين. اولا كيوقع لينا لاسومبلاج ديال لي غيبو نيكليوتيد. دونك هادو هما لي شوا اللي كاينين، اختاروا لي شوا اللي صحاح، وفي الاخر عاد شوفوا الاجوبه اللي لتحت. وصلنا دابا للسؤال 28. لو ريبوزوم هو واحد لورغانيزم سيتوبلازميك. لو شوا الثاني يكونستيتيو دو 3 سوزونيتي، او لا لو شوا الثالث كيقول بوتيتر لوكاليزي دون لو ميتوكوندري. لو شوا الرابع كونت لارين ARNR 45S parmi ses constituants عفوا. يعني المكونات ديال هاد لي روبوزوم عنده واحد ال ARNR 45S كيتكون منه، واش صحيحه او لا؟ او لا هو واحد اون ريبو نوكليو بروتين. دونك اختاروا لي شوا اللي عندكم صحاح. غيبو هي سكر، نيكليو نواة، بروتين دونك السكر ديال النواة والبروتين ديال النواة صافي. يعني دوك السكريات والبروتينات اللي كاينين في النواة هذه اللي كنقصدوا بها غيبو نيكليو بروتين. اختاروا لي شوا اللي صحاح. دونك هنا لو جين هو واحد القطعه من الكروموزوم، اوكي، وكل جين كيكون مسؤول على واحد الحاجه، وهذاك الكروموزوم كيكونوا عندنا فيه بزاف ديال لي جين، واخا. دونك لي جين سي appelé unité de transcription et une région sélectionnée de l'ADN et une discontinuité chez les prokaryotes et continue chez les eucaryotes. Ces parties non codons pouvant être appelées les introns. دونك لي شوا صحاح ديال هادشي كامل اللي شفتو في هاد لا فيديو هما هادو اللي كاينين لتحت كيف ما كتشوفوا معايا. فالو هما هادو، شوفوهم، قارنوا مع داكشي اللي درتو وعطيو راسكم النقطه، وان شاء الله يكون غير الخير. الله ييسر لكم يا ربي، بون كوراج. كنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى لكم حظ سعيد ان شاء الله.